شحال من مرة وقفتي قدام مراية وبقيتي كتشوفي غير في العيوب اللي فيك، وشحال من مرة حبستي راسك من شحال من حاجة حيت قلتي انا ما نقدرش وانا قل من الناس. اليوم جيت ندوي معاك ومع كاع البنات اللي فاقدين الثقة في ريوسهم ونوريك بلي كاع داكشي اللي كتشوفيه نقص راه هو سر القوة ديالك. اهلا الغزالات يا الدياموندات الفنات، اكيد دايرين لاباس عليكم؟ شنو كتعاودوا؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم بغيتكم تعطوني شوية من وقتكم واجيو جلسوا حدايا وبعدوا على السطاح. الحلقة ديال اليوم غير، حيت هذا الموضوع اللي غادي نهضروا فيه كيهمنا بزاف. هو رحله اللي غتبداي فيها وانت حاسب راسك صغيرة وغتساليها وانت عارفه قيمتك حقيقية. عارفه بلي بزاف منكم كطرح اسئلة على ريوسهم، علاش انا ماشي بحال فلانه، وعلاش هاد فلانه واثقة براسها وانا لا، وعلاش. الثقة يا البنات ماشي لبسه ولا صباط ولا شي حاجة كنشريوها، الثقة راه انت اللي كتزرعيها فيك وكتخدمي عليها. خليوني نعاود لكم واحد الحاجة وقعت ليا. واحد المرة كنت معروضة لواحد ال event، مهم كنت وجدت راسي ولبست احسن ما عندي وقاديت حالتي، ولكن une fois حطيت رجلي تما وانا نشوف ناس كيبانوا احسن مني في نظري، هل لابسه ماركة، هل اللي كتهضر بالفرنسي بطلاقه، وهل اللي كتحاول تبني صداقات مع الناس اللي واصلين. عارفين شنو طرا ليا؟ صغاريت في عيني، وليت كنحاول نتخبى، ما بغيت شي حد يشوفني، وليت كنهضر غير بشوية باش شي حد ما يديها فيا ويرد ليا البال، وليت كنقارن راسي بهم وكنقارن لبسي وطريقه الهضرة ديالي بهم. عرفتوا البنات، رجعت لداري ديك الليل وانا كنبكي، وبقيت كنبكي وكنقول انا والو، انا ناقصه، انا اصلا عندي مشيت تما كاع. المهم بقيت واحد السيمانة وانا حابسه راسي، حتى لواحد النهار جلست مع راسي وتقابلت مع مراية وقلت اكرام، واش انت بصح ناقصه ولا انت اللي قررتي تشوفي راسك بعيون الناس؟ تما فهمت باللي هذيك البنت اللي ما كتثقش في راسها الداخل ديالي هي اللي كانت كتخوت، حيت نسيت ما عطاش الحب اللي محتاجه ليه. تما قررت باللي عمري ما غادي نخلي الصورة تغلب على الجوهر ديالي. شوف صاحبتي، انت دابا كديري نفس الغلط، كتشوفي في ال social media وكيحسب لك باللي كاع الناس راهم واصلين للقمه. بغيت نسولك، واش عمرك شي جبل فيه غير القمه؟ راه الجبل فيه الحجار وفيه الشوك وفيه الوديان عاد كتوصل القمه. المقارنة البنات راه بحال شي سم كنشربوه وحنا كنتسناو يقتل شي حد اخر، اما في الحقيقة كيقتل غير طموحنا. راه ملي كتقارني حياتك بحياة فلانه راه بحال كتقارني فصل الخريف بفصل الربيع، وكل واحد وعنده وقته باش يزهر. ودابا البنات كتقولوا اكرام هادشي زوين، ولكن كيفاش نبدا بصح نثق في راسي؟ شوفوا، الثقة ماشي ساروت كدورها شوية ثقة في راسك، الثقة هي تمارين يومية بحال la salle ديال العقل. ها هو ماشي مهام بساط، بداي بهم من دابا. نقصي من scrolling. اول حاجة نقصي من انك تبقاي تسكرولي في ال social media اللي كتخليك تحسي بالنقص. فاش تشوفي شي وحده واصله قولي تبارك الله عليها، ولكن حتى انا على طريقي الخاص. ركزي على راسك ماشي على شنو وصلوا ليه هما. صغري المهام وكبري الانجاز. ما تسناش حتى ديري شي حاجة اللي خارقة للعادة باش تفرحي براسك. الا غير نضتي اليوم وقاديتي بيتك وتعلمتي كلمة جديدة او لغة او صوبتي شي وصفه طبيعية لوجهك وفرحتي بالنتيجة، صفقي راسك. الثقة كتعاش بالانجازات الصغيرة اللي كتراكم. قادي المشية والجلسه، واخا تكوني بوحدك تعلمي تجلسي وظهرك مقاد وراسك مرفوع. راه الجسم كيعطي اشارة للعقل باللي راه كاينه الهيبة. جربيها وشوفي كيفاش تحسي براسك تبدلتي من الداخل غير بهاد الحركات البسيطة. تعلمي تقولي لا بلا ما تحسي بالذنب. البنت اللي تيقه في راسك تعرف قيمتها ووقتها، ماشي بالضرورة ترضي كاع الناس على حساب راحتك. ملي كتقولي لا لشي حاجة ما بغيتيهاش راه كتقولي لاه لكرامتك وراسك. استثمري من الداخل ديالك، قراي كتاب، سمعي البودكاست، تعلمي شي مهارة جديدة. راه فاش كتحسي براسك عندك ما تقولي وعندك مهارة في يدك، لسانك كيولي يهضر بطلاقه بلا ما تحسي. كتولي المشي ديالك فيها هيبة حيت عارفه قيمتك شنو كتسوى. وما تحاوليش تقلدي شي حد وتكوني نسخه ماشي ديالك. العبرة اللي بغيتك تخرجي بها اليوم هي الناس كيشوفوك كيف ما كتشوفي راسك. الا شفتي راسك ضحية غيتعاملوا معاك كضحيه، والا شفتي راسك دياموندا واخا باقا وسط التراب غادي يبداو يشوفوا البريق ديالك. تفكري ديما بلي ال diamant ما كيتصاوبش غير في ليلة ونهار، وما كيوليو عندو دوك الزوايا اللي كيلمعوا الا بضغط كبير وبصبر طويل. انت دابا يمكن كتحسي بالضغط، ولكن تيقيني هادشي كامل غير باش يخرج داك البريق للداخل ديالك. وقبل ما نسدو هاد الحلقة عندي لك واحد التحدي صغيور. اليوم فاش تسالي شغالك وتسالي كلشي وتجلسي، سيري قدام مراية وشوفي في عينيك وقولي انا زوينة، انا قوية، انا اي حاجة فيا عاجباني، وانا زوينة بكل عيوبي، وانا دياموندا غالية ما كيشبه لها حد. عاوديها وعاوديها صدقي عقلك، حيت الا ما صدقتيهاش انت ما تسنيش شي حد اخر يصدقها. وفي الاخير بغيت نشكركم بزاف حيت عطوتوني من وقتكم، وما تنساوش يا اغلى دياموندات راه قيمتكم هي داك النور اللي خارج من وسطكم. خلوا لي في ال commentaire شنو هي الحاجة اللي كتحسسكم بالثقه، وشنو الموضوع الجاي اللي بغيتونا نهضروا فيه. وتهلاو ليا في ريوسكم وخليكم ديما ملمعين. نتلاقاو في الحلقة الجاية ان شاء الله. والسلام عليكم.